ثاني وجهك. ايوا دابا المهم اللهم العماش ولا بلاش. بديتي تصوري؟ اه. السلام عليكم المتابعين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هادشي كيطيب. كيف بقيتوا مع الصحيحه؟ كي دايرين؟ اش اخباركم؟ اش اخبار الصحيحه؟ اش اخبار معز عليكم؟ هو المهم اخوتي، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد وتستمر الحياه. المهم المهم راني محمله. محمله تسنيم. تسنيم، bye bye. جميلة. فين كتشوف فيك؟ غير شافتها لبست جلابه وحماتها عليها غوته وحده، قالت لها غادي ديني معاك. قالت لي منين حملتيني علاش جلستي؟ آه، من قبيلة. نحملو تنمشيو. كتقول لها زيدي. تتقولي زعما علاش حملتيني وجلستي لداخل. شوفي كتشوف فيها، شوفي كتطلع على وجهها. هادي الكبيده هادي. صافي نمشيو، صافي حنا نمشيو، صافي. حنا نمشيو. يلا سكتي باش نمشيو. النوبة. سكتي. ولفات الكاميرا. ديري bye bye يا ماما. ديري bye bye، ديري bye bye، ديري bye bye. صافي باش طالع على نمشيو. الدم، خصها تخرج دابا. شوفوا كانت شحال هادي تعلق وتبوس وغير تشوف بنادم تعلق، ودابا ما بقات تبغي تبوس. طلع لها الصداع بالسيف. صافي سكتي تسنيم، يلا سكتي باش نمشيو. ما بقات تقول حتى واحد ما يقرب لها، ولات شريره. بعدي منها، طلعتوا لها الدم صاحبتي، تعيقوا عليها. صافي يلا صافي ماما. ايوا المهم السلام عليكم المتتبعين العزاز الغاليين، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو بالصحة والسلامة وبالرزيق وجمع يديك. خيتي التوت اول مرة تندوقوا هذا العام، شوفوا التوت. غزال. كيوجد صراحة باسل. مازال ما دقتوش انا، ولكن زعما المنظر ديالو كيبان زوين. تعجبني التوت تيكون حلو، ولكن وداك الاحمر، داك الاحمر، داك الاحمر هذا ويز المذاق ديالو باسل، ما عرفتش تيكون علاش. بنين. فاطمة. Bonjour. اللهم ما قلبوش كاع فاضت لامي. هاد النهار ما يتفجدر. فاك. غطاتو. السلام عليكم متابعين ديال هذا فاش التليفون ديال اختي دايده، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله لقاكم هذا الفيديو نتوما باحسن الاحوال ديالكم. اللي كما قلت الدعوات ديالكم الزوينين بحال قلبكم الزوين، الله يحفظكم، الله يحفظ اللي عزيز عليكم والله يخفيكم علينا. والله حنا كنبغيوكم بزاف والله العظيم، غير من خلال يعني التعاليق ديالكم اللي كنقراوهم، والله الا كنبغيوكم بزاف، واخا ما كنشوفوكمش نتوما كتشوفونا، ولكن حنا كنحسوا بالحب ديالكم غير من خلال التعاليق ديالكم الزوينة. الله يحفظكم. يلا سيري لبسي دغيا، لبسي لبسي. سلا سلا الاخر. شوفوا امي راه طيبات الببوش. البوبوش، شكون اللي عزيز عليه البوبوش البنات؟ عرفتوا؟ عرفتوا واحد الرويحه فيه بعدا، واحد الرويحه بعدا، صبري، واحد الرويحه يا البنات. امي دارت له داك القوام ديال البوبوش على حقه لا ما وطريقه. دارتوش قوام بالببوش على حقه. لا دارت له داك الشيء البلدي. داك الشيء اللي بغيت نقول. دارت لهم الاقامه، دارت القشور ديال التشين، دارت الزعتر، المهم دارت داك الشيء ديال البلدي، ماشي شرات داك الشيء واجد. حيت هما شحال هادي. اجي قولي لهم عرفتي واحد الرويحه امي شحال تبارك هادي الله. الناس كانوا تيطيبوا الببوش بداك الشيء اللي عندهم في الدار، ماشي عاد تيمشيو لعند العشاب ويشريو الاقامة ديالو. الزعتر، الببو، هذيك الإقامة، وهذا شوية ديال الحرورة، وقشور التشين. وقشور الرمان الا كان. قشور الرمان. عرفتوا واحد. في هذيك شوية وصافي. ها هو. ولكن الببوشه امي شحال داير ساومتي شحال داير؟ 500 ريال. عرفتو غالي غادي يوصل اللحم. كان شحال هادي الببوش الخير، كان شحال هادي اخوتي، ما عرف علاش دابا كلشي ولا كلشي عنده ولا الببوش. شحال هادي كان شكون ياكلو شكون يديه وشكون يطيبو، دابا الببوش ولا داير صافي صافي ماما، صافي. عرفتو هنايا الربيع حدا امي واحد البليصه لتحت، وهبطوا الدراري لتما شافوا العيالات قال لك كيلقطوه، ولقطوه حتى هما وجابوه. من ذاك الكيلو قلت والله ما نحرم. كم منين جابوه قالت لهم امي صافي وليداتي راه نطيبوا لكم. صام لهم وقلت لهم كيصوم كيرمي داك الربيع اللي في كرشو، ما كيبقاش داك الزبل اللي في كرشو كيكون سارح. هذه وقيله شي يومين وانت مصومه ياك؟ يومين وانا مصومه، كل ساعة مساكن يطلعوا عليها لا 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 لا. قلت لهم عاين، ضربت له غسله وصفيته وجمعت له القويمه. دابا ملي تمشي تاكلي الببوش زليفه صغيرة. صغيرة شنو زليفه ويلي. مشات ولا 6 ب 140، وكاينه 10 دراهم غير صغيرة تاهي. شوية كبيرة. قال لك امي، قال لي زكريا، قال لي العيالات هكا، قال لي تيجمعوا. يعيطوا في العربية دابا الببوش موجود. شنو نعيطوا الخدوجيه راه عندهم الببوش. كنا نروح داك الحجر غير ها لا حيره مع تسنيم. العام وعام اخر ان شاء الله يا رب بالصحة والسلامة. قالت لك بايجه امي الحلاوة ناقص شوية ياك؟ ما كتباس العاد الجديد. عاد جديد هذاك الحمار امي هو اللي تيكون حلو. مع تغسل، ملي كتغسل كيبسل. هو زوين تاكلي من الشجيره لفمك كيكون يا سلام. بايج عقلتي نهار اللي كنتي ساكنة ليا وطلعت نحيد التوت؟ عقلت، كنت ندير فين المعزانه يا ناس. لا وانا شنو وقع لي؟ oui. خدوجة ملي مشينا عملوا ولا قيله واحد الشجرة تبارك الله ما شاء الله، تا هاد العام غيكون. عرفتوا البنات كان حدا بايجه في طريق صفرو فين كانت ساكنة، كان تبارك الله الشجر ديال التوت وكان الخير. ايوا كنا انا مازال هذيك الساعات وكنت صحيحه. ايوا قال لكم طلعت فوق واحد الشجرة نحيد التوت، هبطت الشجرة كلها، عرفتي واحد العرش قداش وفي وسط واحد الشانطي. ديك الايام والله ما كتولي بايجه، هذيك الايام ما ترجعش. صافي وصافي، دابا البوش ديال الطاب لا ما تعطيهاش، لا ما تعطيها حتى حاجة. انا عاد لبست جليليبه محده مقاده كي الناس. جلابه يلا زيدي. انا كيعجبني وليداتي ندوزهم بالخبز. غير ولا تحيد الصباط. اللي بغى يضحك يضحك واللي بغى يجلس يجلس. لا كل واحد اما باش كياكل بالطريقة اللي كتعجبو. مثلا عندي كنشري ديك الزليفه ونشري معاها الخبز ونجلس تما وناكلها وعاد نتقرا ونقول. صافي تعشى بها ولا تغدى بها صافي. ايوا هادشي اللي كاين، خليكم معنا خوتي، غادي نمشيو ونطلعوا على نور الدين الله يشافيه ويعافيه يا ربي. نشوف الفوله واش بقى فيه الحال. مازال ما كتجبدي الفوله، غير ما تجبديهاش انا مزوقه. نشوف واش بقى فيه الحال على الفوله اللي كليت له. بقات واحد الفوله قالت زارع الفول في البالكون وداك النهار داير غير واحد العريش قال لك الفوله دايرة 4 حبات عاصيا. جوج فولات قال لنا عبد الله مين انت كليتها؟ قال لك ما تيخليهمش يحلوا حتى الباب د البانكو، هي غير حلتها قشعاتو. ايوا جيت تشوفي. لا جديد هي. اش من جديد، هو الراجل كيسقي بحال خارجين وغير عاد بداو كيبانوا. هاي عريش داير زعما داير المنظر. ايوا المنظر خليتو المنظر. لا خليتي له العرش خليتي له. ايوا المهم خليكم معنا تنمشيو ونكملوا لكم الفيديو. تسنيم جا النعاس وكتقول لها زيدي، ما بغاتهاش توقف، زيدي زيدي زيدي. يلا وصي على انس مع البنات ما غاديش يمشيو. عينوني تنشرب. يلا اللي بغى يمشي يمشي، غادي تعينوني راه الفضل ديالكم. نعاينوك امي كاع ما نعاينوكش من الفضل ديالنا. انا استعوض بالك خصو هذا صلاح الدين. كيعجبها خيتي خليها تاكل. شوفي النفس، النفس اخيتي كيعجبها خليها تاكلو بالطريقة اللي بغات. كله شهدي اختي اكرام، عرفتوا انا راه كنكره بنادم كيلمق. ماشي تنمق، انا تناكل. انت رفضتي اللمقه، بقات شي لمقه دابا قولي راني واش قلت لك انا تناكل. يلا المهم خليكم معانا. الكاميرا حنا اللي ناكل. هادشي غير قدام الكاميرا، مور الكاميرا بسالمه شنو غديري؟ ما يزيدك الشبكة. الله شنو كديري؟ علاش حيدي حيدي، شوف اش كديري. شوفي فاش اليوم انا صوبك، انا صوبك اجي حبيبي. حطيها انا، حطيها انا. بديت تحلي الباب، حلي الباب، حلي. انا غاده يلا. وعلى رجليها، على رجليها. انا غاده يلا، الله يهنيكم. شوفي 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 بسلامتها ما حستش. شنو تمشي معايا؟ فين هو الشان؟ فين الشان باش نحملك؟ صافي سيري عند ماما، سيري. اش حبيبه اش. مسكينه. سيري عند ماما، سيري. اش بنتي الاطفال، اش. خليها بعدي منها شنو باش دير. اش حبيبه. بعدي منها انت. وي. واش انا ماما؟ شنو؟ فين هو الشان؟ انا جبت الشان باش نحملك ديك الداده. اش بنتي، اش بنتي الزوينة. بعدي منها. اش اش. بعدي منها، بعدي منها. اجي عافاك عافاك. اجي عندي انا، اجي عندي انا، اجي عندي انا. مشيت عند واحد يلا اري الشان نديرها ددع. انا من نيتي تنديرها ددع، انا تندير من نيتي ددع. ياك الخالد. عاود نديرها ددع، يلا ديري ددع يلا. كضحكي. فين هو الشان؟ شوف شوف. حيداتهم لحتهم. او نجي عند حبيبه، اجي بقاي معايا بنيتي، اجي اجي. لا سمي سمي ما سمي. تهضريش معاها. تفي عليك خايبة. كتهضر. اجي بحالك، اجي اجي اجي، انت بنتي الزوينه. بعدي منها، بعدي منها. صافي يلاه نجمع كاستك. الشرفة. يلا نجمعوا الشعيه. واش دي بنتك لقيتيها فين تسلكك؟ شدي بنتك. ها هو انت بنتي تشربل عليك ودابا نبغي نحرمها. الشلفاز. كاستو واقيلا بالما. تسنيم بنتي باي باي، يلا ديري لنا هاكا. ها هو صافي، خليها دير لنا. صافي بعدي منها. هاكي ها تسنيم ديري. انت دابا غير ما تهضريش معاها، ما يهضر معاها حتى واحد. يلا الله يهنيكم، ديرهم باي باي، ديرهم باي باي، ديرهم باي باي، ديرهم باي باي. يلا ديري حبيبه. ديرهم باي باي. ديري باباكي، ديري باباكي. يلا باي. دايا الشفيه. ديرهم باي باي، ديرهم باي باي. ديري. باي باي. مابقاش بغيت دير باي باي، مابقاش بغيت تبوس، مابقاش بغيت دير حتى شي حاجه. بايجا ما سخيناش بيكم. قالت لي زيدي سمعي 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 سمعي. يلا الله يهنيكم، الله يشافي نور الدين. امين امين. يلا تهلا في باباك وماماك. مهلاي مهلاي عبد الله. ما تعصبش باباك راه مريض. نور الدين الله ماماك راه يشافيك. مريضه فيها السكر. عاون نور الدين، الله يشافيك اخيي. يلا بسلامه عليكم. يلا باي باي. ساعة الخير. ان شاء الله. يلا باي باي. خلي التليفون. ويا خوتي اش غادي نقول لكم، ما فيها ما يتقال. جينا من عند اسماء، جينا صحه سلام. منين مشينا اسماء جابت لامي واحد السروال، قالت لها شريتولك. منين مشات قالت لك داك السويقه ديال الرباط، لقات واحد السراول رخاصين غير ب 15 درهم. جابت لامي واحد السروال، منين جابت لها داك السروال عطاتو لها. امي مسكينه شداتو فرحات به. منين كنا خارجين درتو لها في الميكا، قالت لها كي ديه. جينا حنايا انا وخديجه وبنتها طلعنا في الطاكسي، وهما امي وفاطمه ومنار وداكشي طلعوا على رجليهم، الدراري طلعوا على رجليهم. منين جات امي، ملي كانت جايه على رجليها كانت لقات واحد الهري بعيد علينا، راه جيت المرجع. قالت لك حدا المرجع، حدا اسماء قربت. والله انا عند بالي غير هنا. قالت لك دازو داك مول الطبالي ودازو هي ولقاتو داك الهري بان لها. قالت لك مشات تشري طاسه الزبده للدراري باش يفطروا في الصباح، دوك طاسه الزبده العاديه اللي تتشري. واحد الهري كبير. قالت راه هذيك الهري غيكون فيه الرخاء، غنشري منه طاسه الزبده. شرات ديك الطاسه الزبده، حطات الميكه السروال وخلاتها. منين جات لهنا قلبات على السروال ما لقاتوش. بقات تتقول ما انا ما وقفت حتى في بلاصه، وما يعني ما طاح لي حتى في بلاصه الا في داك الباب ديال داك الهري. صافي قلنا لها امي دبر راسو داك السروال، ربي يخلف. سمحوا لي قطعت حصرني، واش الدراري خرجوا هما اللي سبق عليهم الكلب. قلت لكم، قلت لها امي ربي يخلف، صافي سروال دبر راسو، ماشي تا غالي زعما ولا شي حاجه غاليه، دبر راسها سروال. دابا نوليو نشريو لك السراول ونوليو نشريو لك هاد السروال وصافي ربي يخلف، اللي لقاه بصحته وراحته. خلاتني انايا مشيت دخلت لهبطت لتحت، وخديجه مشات بحالها، فاطمه دخلت للبيت، تفرقنا وشدي زكريا وقول له يلاه نمشيو نقلبوا على السروال. انا عند بالي هبطت لتحت، منين جات هبطت فاطمه تتقول لي واش كاينه لاله هنا، قلت لها ما كايناش، قلت لها خليتها الفوق، قالت لي راه ما كايناش وقيلا مشات تقلب على السروال. منين عيطنا لها في التليفون قالت مشات تقلب على السروال، ودايا الولد معاها وغادا تطرف الدنيا. ها انتم والله ما بقى لها العقل، وحق الله العظيم. ولا قلت لكم اخوتي شحال في الساعه؟ 11 هذه ديال الليل، 11 د الليل. دابا عاد عرفت امي ما بقى لهاش العقل. قالت لك جات فرحانه مسكينه، قالت لك تلبسو دبر راسو ربي يخلف. قلنا لا، قلنا دبر راسو، لا ما كانش مكتاب لك صافي ربي يخلف نشري لك. لها سروال واحد اخر. ايوا عاوتاني شاتو لا اسماء. دات الولد ومشات في هذا الليل حتى طرف الدنيا بعيد. والله الحاجه ملي ما كتكتبش اختي انا ما مكتباش. وهي دابا عيطت لاسماء قلت لها راه مشات تقلب على السروال، عيطت لها في التليفون قالت لها راه مشات حتى تما ما لقاتو ما والو، راه جايه مع الولد في الطريق والبرد والليل. مسكينه. يا واش هذا عندها شي عقل؟ واخا راه ما تلقاش يعني الشارع عامر وشي غادي شي جاي. دابا هي قالت لك انا عاقله، خليته ملي مشيت نشري الزبده خليته في الباب الحانوت. قال لك، قال لها مول الحانوت، قال لها شريفه راه واحد خمسه عندي تليفون هنايا ولكن داخل، قال لها ولا عنده القاب، وقال لها السروال ما لقيتوش يعني ما لقاش حد في الحانوت. قال هي جات. اوه يخلف الله، لا حول ولا قوه الا بالله. يخلف الله، يخلف الله. علاش مشيتي معاها؟ ملي قالت لك يلاه معايا ما تمشيش معاها. لقيتو بداية السروال. دوز دخل 12 والله ما بقى بالعقل، قسما بالعقل ما بقاكش عقل. غادا تلطف الدنيا على شرعتك. تقولي الشراوط عمرهم ما كانوا عندك. لا حول ولا قوة إلا بالله. وهذا الشيء درتي راسك ماشي كتب عليك الله. تعرفي راه والي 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 ما درنا ما بغات. عاد وليت الولد اللي شريت من عندك. طحت فوق على رجلي. ايوا يخلف لك الله على الله. وانت غادي معاه. هو طيحتو تمام. والله ما بقاش عقل قسما بالله. وقلنا حدا السروال نشريوه لك ويني لا لا الله. واش تم؟ قال لي وخالتي ما بقات حتى حاجة هنا. الا كان قال لي بقى راجل تليفون، قال لي نساه هنا وصابوا الراجل طايح عندي في باب الحانوت، قال لي رفدوه ومدوه. ايوا كون بقى عنده في الحانوت وكون لقاه يدرقوا عليه. في الباب، في الباب. علاش رجلي؟